يا أحباب، ثقوا تماما والله لو قطع الله عنا إمداده طرفة عين لهلكنا. طرفة عين. كان النبي عليه الصلاة والسلام يقول: اللهم لا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. وفي رواية: اللهم إنك إن تكلني إلى نفسي طرفة عين أهلك. هلاك. فالله يا ابني المتجلي المتفضل المتكرم المحسن المعطي يعطيك ليل نهار وأنت تعصي الإله وأنت تظهر حبه. تقول حب الله عم تعصيه؟ لعمري هذا في القياس بديع. لو كان حبك صادقا لأطعته. إن المحب لمن يحب مطيع. أما ما في حب. بدنا نجدد يا ابني العهد بيني وبينكم. شو رأيكم؟ مين بيعاهد على حب الله؟ كلكم. نحب الله. الحب شو الحب؟ إذا حبيت أمك بعيد عيد الأم تاخذ لأمك وردة. حبيت أمك تاخذ لها وردة على عيد الأم. هذا الحب بصير معك وردة. حب أبوه أخذ له قلم. هذا الحب يا ابني. إذا حبيت الله ما بده منك هدية ولا وردة. إذا حبيته سلموا قلبك. القلب بيت الرب. سلم قلبك لله. خلي قلبك يذكر الله الله الله. واذكر اسم ربك. اذكر اسم ربك. الله أكبر. سلم قلبك إلى الله فالله يحفظ لك القلب ذاكرا. نيال الذاكر يا ابني. بتنام على ذكر الله بيحفظ لك قلبك طول الليل. بتفز على بكره بيسلمك يا ذاكر. نام على ذكر تصحى بتلاقي قلبك الله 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 عم يذكر طول الليل. ذاكر ما بينام. باسمك ربي وضعت جنبي وبك رفعت. اللهم إني أسلمت نفسي إليك ووجهت وجهي إليك وألجأت ظهري إليك. سلمت قلبي يا رب. أحبك وأنا أذكرك طول الليل. ما رأيت ذاكر لله يرى منام مزعج. ما رأيت ذاكر لله يرى في المنام ما يضطرب به أو يفز محترم. الذاكر لله دائما منامه مع أولياء الله مع أنبياء الله مع الصالحين. هذا منام الذاكرين لله. هذا إذا ما كان عرجت روحك إلى السماء وصعدت إلى السماء. وممكن تلتقي بملائكة الله. نعم. في المنام ممكن. نعم ممكن. هذا القلب الذاكر لما بتصير الروح يا ابني شفافة تلتقي بالأرواح. أما ما صاير بتنام شايف الشرطة عم تلحقك والتاني شايف الأفعال راح لكزي وراه والراعي. هذا بيفز مرعوب. هذا بيفز سببه ما لك ذاكر لله. لك يا أحبابي حكيت لكم عدة مرات كل واحد في الحياة عم تعملوا له وقت إلا الله ما له وقت. دكانتك عم تعطيها وقت. مرتك إلها وقت. جيرانك له وقت. ضيفك له وقت. طيب والله وين وقته؟ الله يقول أنا جليس من ذكرني. جليس. الله طالب منك جلسة تقعد معه. جالسه. مالك فاضي له؟
يا سبحان الله. والله مشغولين. في عندك أهم من الله؟ في شغل أعظم من الله؟ خاب وخسر من رأى في الحياة ما هو أعظم من الله. خاب وخسر من رأى أن هناك في الحياة من هو أعظم ميلا بالحب من الله. الله هو الأول والآخر. أول حب الله، وآخر حب الله، وهو الظاهر والباطن الله، ما في محبوب غيره. لا يميل القلب لغير الله، والقلب الذي يميل لله الله يرضى عن أهل الله وأحباب الله. الله يرضى عن سيدنا الشيخ أبو الخير الميداني، كان يقول: والله يا ابني لو أن قلبي غفل عن الله طرفة عين لأخلع من قلبي وأرمي لي الكلاب. هذا قلب ما بيستاهل، برمي لي الكلاب لو غفل عن الله طرفة عين. الإمام الشعراني الله يرضى عنه كان يقول: والله لو غاب عني رسول الله طرفة عين ما عددت نفسي من المؤمنين. ما عددت نفسي من المؤمنين. هاي حياة يا ابني، هاي حياة. يعيش مع رسول الله دائما، الثاني عايش مع محبة الله دائما. هاي حياة، وحياتنا حياة يا ابني. عايش حياة هم وغم ونكد وبلاء ومصيبة شو هذا كله سببه نسيان الله، نسيان الله. فإذا صار لك المجالسة مع الله حياتك كلها بتتغير، حياتك كلها بتتغير، من شقاء إلى سعادة، من ضيق إلى سعة. الله يجعلنا وإياكم من أهل محبة الله عز وجل. ويخشون ربهم. هذه الخشية بدكم أول كل يعني تبدأوا بذكر الله. رح أعلمكم الذكر. مين بحب منكم؟ كلكم. رح أعلمكم ذكر الله، وأسأل الله أن يجعلكم الله أهلا بذلك. شوفوا يا إخواني، بتقول مالي فاضي، حقيقة مو أنت مالك فاضي، الله ما بده إياك. قال عليه الصلاة والسلام: علامة حب الله كثرة ذكر الله، وعلامة بغض الله ترك ذكر الله. تارك الذكر الله بيبغضك، ما بده إياك. بدنا نحب الله. علامة الحب كثرة الذكر، ما الذكر، كثرة الذكر. صريح كل يوم ساعة، ساعتين، 3 ذكر الله. شو عليه؟ في أحلى من مجالسة الله؟ الله الله، ما أجمل يا ابني لذة القرب إلى الله. إذا يملك كل شيء، بيده ملكوت كل شيء، فإن قلت يا الله